صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ so اليوم رايحين على الجيم، رجعنا لروتيننا الطبيعي. babe، خبرناهم شو في بعد بكره؟ مسافرين. okay، يعني فيني اقول. okay، مسافرين بعد بكره. يمكن اغلبيتكم تعرفوا لوين. بيعرفوا لوين، المفروض نحكي لهم يعني، بس عم نستنى ال okay عشان نحكي. okay خلص ما رح نحكي. بس لا بيعرفوا وين. بيعرفوا صح؟ يعني اكيد بيعرفوا وين يعني. المهم انا كثير متحمسة على السفرة كثير، مو شوي. يعني لو ضيعنا نحن شو حنعمل بعد 4 ايام هن بيحكوا لنا. okay، وعاملة shopping ليوم ال shopping، والله العظيم لمدة شهر ما وقف الباب وهو عم بدق من online shopping. انا بحب اعمل online shopping اكثر من اني اطلع على المول اتفتل. okay، فطالبة كثير اغراض ومو لابسة ولا وحدة منهم مشان البسهم بالسفر، مشان ما افقس اللوكات. بس والله حبيت اخبركم. طبعا كلياتكم تعرفوا انه غيث رح يجيب لي عبايات من السعودية، فاليوم رح اسألكم اياها كلها، رح نعمل unboxing عباية مع سارة. حقيس كل العبايات وفرجيكم. انا ما بعرف شيء على فكرة، هو ما فرجاني ولا عباية، كله كان على ذوقه، بس انا بعرف انه ذوقه حلو. والله ذوقك حلو لانه طبعا يعني انا حلوة بدون مجهود، وجودي بيعمل mood، ضحكتي حلوة وبتفرح، عند التكسير مرفوض، انا بمشي عامل زلزال وجمال. بقرة؟ بتمشي البقرة بتمشي بتعمل زلزال. طيب okay بس حلوة حلوة. حبيبي رح تمطر اليوم يا غيمة. حتمطر، trust me. نشرة الاخبار. شوفوا يا جماعة، قلت لكم اليوم رح تمطر، ليكوا الشمس، ليك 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 هذا جو. حتمطر. لا لا ليك الشمس مغطاية انه بالغي رح تمطر، انتوا شو بدكم؟ wow ال view فوق الرائع، الجو، حسيت غيث وراي. الجو كثير حلو اليوم، كثير مو شوي. Fresh air and walking. والله يمكن هذا احلى view للمشي بالعالم. wow ليك كل غيوم وبرج خليفة هنيك، ال sky view، love it. تفرجيهم ال view. صباح الخير، كيف شو الاخبار؟ هاي صباح الخير مني ومن سامبا. فاليوم متحمس، الجو كثير حلو وبدي انزل على الجيم. شوفوا لي الجو شو صافي، يا ما شاء الله. شوف الشجر كيف يتحرك، اليوم في هوا، في نسمة هوا كثير حلوة. فحننزل على الجيم وجهز اموري لان بعد بكره مسافرين. المهم بدي اورجيكم، جبنا له بيت جديد لسامبا. تعالوا شوفوا ما احلى. ترى الله الله. طبعا هذا البيت يعني ببين مرتب، يعني ما ببين انه بيت عشان ببين انه كركب وهيك. وغير هيك فيكم تسحبوا من هون عشان تحطوا ال pad او يعني تزبطوا الامور ما يكون لبكه عليكم. وبس. وحطينا له كمان هديك برا عشان يتعود بس انه يعملها بمكان وينام بمكان. هي بتيجي مثل الطاولة شكلها. المهم سارة بتشرح لكم عنها اكثر يعني. المهم صار وقت الجيم. شو الصباح، شو الجمال حبيبي. لسه ما ورجيتك العبايات. ايه انا I can't wait وبدي اقيسهم، بدي اصور لهم. المشكلة بتعرفوا شو؟ سارة حتصور لكم، بس المشكلة بتعرفوا شو؟ انه انا حطيتهم بالشنطة كبس، فكلهم مجهلكين، فهلا قاعدين عم نكويهم، بعدين سارة حتشوفهم. لسه لا لا ما شافتهم ولا شافت فيهم شيء. صار يوقف ويمشي، شوفوا. بس متحمس هو حاليا، هو متحمس لدرجة مش قادر يوقف. قبل شوي وقف وقعد يمشي. ولا يا معلم طول بالك خوي. Up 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 سما up. استني استني انا بفهم عليه. ضيف عينك. تعال سامبا سامبا ولا اي تعال. انا ما اختفيت. بسلخك شلوت بطيرك. تعال up. افتح عينه، افتح عينه. No. بمسكك بمسكك. نرفزني، بدي امسكه من ايده على هيك علمك انه يشوفني وقت. تعال. شوف هلا معي اكل، شوف مين عم يلحق، شوفوا شوفوا شوفوا. تعال خليك تشم ولا تدوق. تعال شم لا تدوق. يا حرام عليك. بتلحقني مرة ثانية لما عيط لك سمعك بدون ما اقول له اقعد قعد. طب up up down ما شاء الله up. من امتى هالحب؟ من امتى هالحب؟ ايش في؟ طب ثواني طيب ثواني ثواني ثواني، انا هلا قل له sit wait. لا انت هيك عم يعني عم تسمع الكلام قبل ما انا احكي، اصبر هيك غلط. كيف بدنا نفهم الموضوع؟ استنى شوف up، ركز معي والله ما حطيت لك اكل. تعال تعال تعال، ايوه تعال. فكر انه حطيت له اكل. شوف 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 حطعميك. okay okay okay، استنى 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 استنى. شو high five هاي ولا شو؟ استنى استنى شوف. طيب okay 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 okay. شوف هلا walk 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 walk. هي jump walk. Up، يلا up، sit down، up up up. حطها قدام قدام وشه حبيبي. لا مو الاكل، ايدك. Up، ايوه هون هون هون. يلا walk walk walk. والله كفو عليك، خلص بكفي. حط له اياها هون. تعال وين حط له؟ برا برا بيته. هون تعال. ألف صحة، بس يخلص الأكل تذكرني. ضع عينك. اشتهيت Subway، بدي اكل Subway مع honey oat. والله تذكرت هذا الفيديو اللي بيعملوه، اللي لما يطلع من البيت بيفتح الباب بيحطوا اجرهم برا، ترين 200 دولار 300 دولار. هلا شوف عم صور فيديو بدها Subway. خلص حبيبي تكرم عيونك، هالشهر بجيب لك Subway. يعني.